ازاي كلمة ليه قدرت تغير العالم كله. من غير كلمة ليه مكانش العالم هيبقى زي دلوقتي، كان الإنسان هيبقى زي أي كائن حي ربنا خلقه، لأن ببساطة ربنا ميزنا عن جميع الكائنات الحية العقل اللي في اليوم الواحد بيفكر أكتر من 6000 فكرة، العقل اللي بيقعد يتأمل في خلق الله وفي ميكانيزم أي حاجة حواليه. ودايما التأمل في الأشياء بيبدأ بكلمة ليه. فمثلا إسحاق نيوتن أول ما وقعت عليه التفاحة أول حاجة فكر فيها إنه ليه وقعت عليه التفاحة؟ طب ليه ما اترفعتش في السماء؟ انت متخيل ان بسبب التساؤل البسيط ده العالم اتغير 180 درجة بكل القوانين اللي عملها نيوتن والتغيرات الجذرية اللي عملها في علم الفيزياء. كلمة ليه مفتاح العلم والمعرفة، وهي السبب في ان العالم بيتطور كل سنة عن اللي قبلها. وكمان الدين حثنا على التأمل في خلق الله، فقال تعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. طبعا ديننا حثنا على التأمل في خلق الله، لأن ده هيزود من إيماننا ويقيننا بالله، لأن في الأساس العلم مبني على التأمل في خلق الله، وكل ما تتعلم يقينك بيزيد أكتر. ولما تلاقي إن كلام ربنا في القرآن الكريم من 1400 سنة متطابق مع أحدث الأبحاث العلمية تستحضر عظمة ربنا عز وجل. وفي النهاية ما تحرمش نفسك من اكتشاف حاجات عظيمة ربنا خلقها بعدم تساؤل. حاجة بسيطة ممكن تعملها، فكرة بسيطة ممكن تطلع منك تغير الكون كله. وفي النهاية متنساش تطلع الفضول اللي جواك.